امي. شلون عايش وانت امك ميته؟ الحياة شلون عايش انت بيها؟ شلون ماتت امك وانت لي هسه عايش؟ انا امي عايشه وميت عليها. 24 ساعة امي مرفوعات ايديها تدعي الله يكفنا من شر البلاء. امي من قد ما تدعي الله وتستعين قام يوجعها حلقها من الدعاء. ام الشمعة بيدنا ما تنطفي، شلون تطفي هم مصدر للضياء؟ الكهرباء تنقطع في كل العراق واحنا ما تنقطع عندنا الكهرباء. الله. ام اصلا مو فرد، ام جمع، ام تنحسب مثل الامم. ام لو ما تقول ابد لو ردنا شيء كل شي ما عندها وتقول لنا نعم. كنت جاهل مرة اتذكر بكيت، كنت جاية واحنا حالتنا عدم، حطت اصبعها بطحين، كنت لي كان قطة من الاكل خبز ولحم. 9 اشهر بالرحم يبقى الجنين، الرحم رحمه وبيه كل كان يظن. 9 اشهر بالرحم يبقى الجنين، الرحم رحمه وبيه كل كان يظن. امي من قد رحمه بلا حدود احس ليها السالفة لبيت الرحم، احس ليها السالفة لبيت الرحم. عافية، احسنت. امي درستنا رقم ما دارست، امي اول والمدارس بالاخير. امي درستنا رقم ما دارسه، امي اول والمدارس بالاخير. امي امية صرت انا طبيب، لعد لو امي طبيب ايش راح اصير؟ الله، صرت دكتور حبيبي. فدوى لحلقك.